السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنصاوبوا هذا الكيك اللي كيجي بنين ومعلك، واهم حاجة بمكونات اللي بسيطة. غنحتاجو قبيصه ديال الملح، كاس صغير ديال سكر سنيده مع مرش، وجوج بيضات. غنخلطوهم مزيان ونضيفو sachet ديال ال vanille وكاس صغير مع مرش ديال الزيت. غنخلط هذا الخليط مزيان حتى يتجانسوا لنا المكونات. من بعد غنضيفو كاس ديال الدقيق اللي غادي نغربلوه وواحد الخماره كيف ما كتلاحظوا. صافي، من بعد نخويوه في ال moule اللي غندخلوه الفران. غنجيبو جوج تفاحات اللي غادي نحكوهم في حكاكه غليظة، غنضيفو ليهم معلقه ديال سكر سنيده ونص معلقه صغيرة ديال القرفه وواحد vanille. غنخلطوا هذا الخليط ديالنا مزيان. من بعد غادي نوزعوه على هذا الشكل هذا كيف ما كتلاحظوا، وغنضيفو شوية ديال الزبيب من الفوق. ممكن ديروا اي مكسرات عندكم، لوز اولا كركاع، وندخلوه الفران مسخن على 150 درجه. كيف ما كتشوفوا هو الكيك ديالنا من بعد ما طاب كيجي بنين وخفيف. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وبصحه والراحة.